قصيدة انت غير. مش كل وجع بيطيب ولا كل جرح يخف، في كسرة ملهاش طبيب مهما تدور وتلف، ونزلت في يوم الدمعة مسرها بالنسيان هتجف. وانكسرت قلبك فلانة علانة هتيجي وتداويه، هي سكنت بس جرحت هتيجي غيرها تسكن فيه. وده حال معظمكم، تقول اتجرحت كرامتي فوق لازم دموعي اكتمها، هي ذبحت هي قتلت مسيري في يوم هندمها، وتتكلم وتتألم وتصرخ بكل سكاكينك وقلبك مش مبطل نزف. عذرا لكم جميعا وعذرا لكل كرامتكم، هي ليست قابلة للحذف، هي غير، هي في عز الشر خير، هي طير موظف بيمضي خط سير وبتمشي بدري من حياتي. طب ليه الوجع؟ ليه الوجع؟ لا كنت فلاتي ولا كنت في يوم بأسى، فليه تسيبيني وتخلي حياتي تتحول لبأسى؟ أنا مستحيل أنسى، أنا مستحيل أنسى، عايش في بحر تفاصيلك والشوارع مليانة وعود والذكريات محفورة فيها من استلي لبير مسعود. تغيري عليا من لوحة مرسوم عليها بنت جميلة، تخافي جدا على زعلي ولا نمت معيط في ليلة، فلان بيعكسك ويوقفك اتدخل عشان يتلم، كنت انا الجسم اللي فاضي وكنت كل نقطة دم. المطر ينزل علينا فادعي رب العالمين، ايديك لربك ولاقيكي ترددي ورايا امين. لحظة سلامنا كانت باشتياق مع انه يعني ماهوش فراق، ولحظة لقانا كانت كعيد، كنا بنحارب دايما لاجل ما نروحش بعيد، كنا اتنين بنفس الروح فازاي كل ده يروح. مهما غبتي هتسكنيني ومهما بعدتي هتقربي، هتبقي ليا عشان تفاصيلك دي فيا، فما تحاوليش تهربي وخلي الذكرى تعيش وننفذ كل الوعود. لو كنت سلم مليار درجة فأنا لا أمل الصعود، لو كنت سلم مليار درجة فأنا لا أمل الصعود. شكرا.